احكي وياك، من تاخذ من الزائر اكثر من المقرر والحسين الدفن بغير مكان، والله الدفن بغير مكان. عندكم على 1000 نفر نوع تنطون على 1000 دينار، سمعتوني؟ اي واحد يقول لكم بالسعر المو مقرر حاسبوه، لا تسكتون. النفر 500 دينار مو ب 1000 دينار، واضح؟ هذا الانسان الخير، الناس اللي تتنومس به، اللي ما يستغل الزائرين، اللي يحافظ على سمعة النجف وعلى اهل النجف وعلى الناس الكسبة بوزارة النقل. بارك الله فيك والله يكثر من امثالك. شكرا شكرا. الله يعزك. يلا يلا طول. تعال. نطبقكم تسهلون امر الزوار، لا تاخذون اكثر من المقرر.